तिलावत कलाम पाक के लिए तशरीफ लाते हैं कारी अदनान शफीक साहब। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر بسم الله الرحمن الرحيم سنة من قد أرسلنا قبلك من رسلنا ولا تجد لسنتنا أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر
ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك وقل رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا وقل رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا وقل رب أدخلني مدخل صدق
واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا. وقل رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعلني من لدنك سلطانا نصيرا. إن الباطل كان زهوقا. وقل وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. وننزل من القرآن ما هو وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين. وإذا أنعمنا على الإنسان أعرض ونأى بجانبه وإذا مسه الشر كان يئوسا. قل
قل كل يعمل على شاكلته فربكم أعلم بمن هو أهدى سبيلا. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى ولسوف